وقف النبي فنظر، قالت له أمه: هذا قبر أبيك. أنتم تخيلوا ولد ما شاف أبوه، أول سفر ترى، يتيم، ويقال له شوف قبر أبوك. فيقف النبي صلى الله عليه وسلم، لك أن تتخيل جميع المشاهد المحزنة والدموع التي انهدرت منه صلى الله عليه وسلم وهو يرى قبر أبيه ولم يراه على الحقيقة وفي الطبيعة، فيقف عند القبر ويرى، ثم تأخذه أمه. الطامة الكبرى التي حدثت في هذه السفرة: مشت آمنة واستودعت من أهل زوجها، ولما خرجت آمنة في الطريق مشت 150 كيلو في منطقة يقال له الأبواء. هنا تعبت آمنة وسقطت في الأرض، في الطريق، في بر، في صحراء، وإذا بأم أيمن ترفعها، تقول: فما إن رفعتها إلا وهي ترفع كفيها تريد تضم محمد وتموت. يموت وتموت أمه أمام عينه في صحراء. توه الآن تخيل مشهد قبر أبوه ما راح، يتخيل قبر والده، وفي الطريق تموت الأم التي كانت تحتضن والتي كانت ترضع والتي كانت تحمله. فيقف النبي صلى الله عليه وسلم ويرى الأم جثة هامدة ميتة، وأم أيمن ترى النبي وتمسح على رأسه وتصبر طفل صغير. فقالت: يا محمد عاوني نحفر قبر أمك. متخيلين 6 سنوات؟ هل مر بأحدنا مثل هذه الآلام؟ وتحفر ويحفر النبي وهو يبكي عليه الصلاة والسلام في الصحراء منقطع. وأم أيمن تقول: كنت أبعده، يعني ما تبغاه يشوف القبر، تنحى بوجهه عن أمه وعن قبرها. تقول: فحفرنا، جلسنا أيام نحفر أنا ومحمد. تقول: ثم دفناها في ذلك المكان. تقول: فأمسكت به بيده وهو يقول: أمي أمي، يعني ناخذ أمي معنا. تقول: فمشينا